جميع الدهور، يا من جدد لنا بحجاب جسده الدخول إلى كنيسة الأبرار المكتوبين في السماء، أنت أيها السيد محب البشر انظر إلينا نحن عبيدك الخطأ الغير مستحقين المحتفلين بتدشين هذه الكنيسة المقدسة على اسم القديس النبي الياس الغيور، رامزين إلى كنيستك المقدسة أي جسد الله الذي سررت بواسطة رسولك بولس الكلي المديح أن تدعوه هيكلك وأرواحك. ثبت هذه الكنيسة إلى انقضاء الدهر غير متقلقلة ومجدة بك، وأهلنا بغير دينونة أن نقدم لك فيها بمعرفة وإدراك التماجيد والتسابيح تمجيدا لك ولابنك الوحيد ربنا يسوع المسيح ولروحك القدوس، وأن نسجد لك بخشية لكي نستحق رأفتك الإلهية، لأنك أنت قدوس يا إلهنا وفي الشهداء والقدسين تستريح، وإليك نرفع المجد أيها الآب والابن والروح القدس الآن وكل آن وإلى دهر الداهرين. البشر ليخرج خبزا من الارض والخمر تفرح قلب الانسان
يبتهج الوجه بالزيت، والخبز يشد قلب الإنسان. تروي أشجارها أرز لبنان الذي غرستها، هناك تعشش العصافير، ومسكن الهيرودية تقدمها، الجبال العائلة العالية للأيلة، والصخور مرجع للأرانب. صنع القمر الأوقات، الشمس عرفت غروبها، جعل الظلمة فكان ليل، فيه تعبر جميع حوش الغاب. أشبال تسأل لتخطف وتلتمس من الله طعام. أشرقت الشمس، أشرقت الشمس فاجتمعت، وفي سطرها وفي سيرها ربضة. يخرج الإنسان إلى عملي وإلى خدمتي حتى المساء. ما أعظم أعمالك يا رب، كلها بحكمة صنعت. قد امتلأت الأرض من خليقتك، هذا البحر الواسع. هناك دبابات لا عدد لها، حيوانات صغار مع كبار. هناك تجري السفن، هذا التنين الذي خلقته ليلعب فيه. كلها إياك تترجى، لتعطيها طعامها في حينه، وإذا أتت أعطيتها جمعت. تفتح يدك فيمتلئ الكل خيرا، تصرف وجهك فيضطربون، تنزع أرواحهم فيفنون، وإلى ترابهم يرجعون. ترسل روحك فيخلقون، وتجدد وجه الأرض. ليكن مجد ربي للدهر، يفرح الرب بأعماله. الذي ينظر إلى الله فيجعلها ترتعد، يمس الجبال فتدخن. أسبح الرب في حياتي، أرتل لإلهي ما دمت موجودا. يلذ له تأملي وأنا أفرح بالرب. لتبذ الخطأ من الأرض والأثم حتى لا يوجد فيها. بارك يا نفسي الرب. الشمس عرفت غروبها، جعل الظلمة فكان ليل. ما أعظم أعمالك يا رب، كلها بحكمة صنعت. المجد للآب والابن والروح القدس، الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين أمين. هللويا هللويا هللويا، المجد لك يا الله. هللويا هللويا هللويا، المجد لك يا الله. هللويا هللويا هللويا، المجد لك يا الله.